بالنسبه لي، وبقول لو في قدوه ليا في النيوناتولوجي فهو الدكتور اسامه. كان سابق الجميع بمراحل وماشيين على خطاك، ونتمنى ان احنا نكون حاجه قريبه من حضرتك يا دكتور اسامه بجد والله. يعني بالتوفيق دايما كده ان شاء الله. وهيكلمنا ان شاء الله لشركه محترمه، شركه امازون بمنتجاتها المحترمه. اتفضل يا دكتور اسامه. شكرا طبعا للمنصه، وشكرا لحضراتكم ان انتوا يعني مكملين معانا، ولسه في جلسه كمان، وجلسه مهمه الحقيقه. في 3 مواضيع في غايه الاهميه هنتكلم عنها. انا هتكلم عن شركه امازون، هتكلم تعرض هتكلم على الاي في اي في ليف اكستراكت از ا كاف ميديسن. هو طبعا المحاضره ما فيهاش كونفليكت اوف انترست از ا هول، ولكن هي سبونسورد باي جون بلو او امازون. انما كل الداتا اللي فيها ايفيدنس بيز من ليتست ليتريتشر، وكل معلومه مكتوبه هتبقى مكتوب بالريفرنس بتاعه، وبالتالي لا تتعارض مع الديسكليمر اللي بنتكلم عنه. كل اللي بنستخدمه من صور هي artificial intelligence عشان حقوق الطفل، طبعا ان احنا ننشر الصور بتاع الاطفال. وديسكلوجر ان انا هتكلم الاي في ليف اكستراكت از كاف ريميدي في الموست ريسنت ستيوردشيب، ان احنا هنوجه ده علشان الكلام على انتيبيوتيك يوز في نص الكلام بتاعنا. ان انا لما بستخدم ميديكيشن ناتشورال از هول، وفي طبعا موضوع كبير قوي عن ناتشورال انتيبيوتكس ده بيندرج تحتيه، فاحنا ده جزء من الموضوع. الاكيوت كاف طبعا الفيرال ابر ريسبيرتوري تراكت انفكشن وبرونكايتس كومون ريزون فور بيشنت تو سيك ميديكال كير. ويمكن احنا اتكلمنا مرتين، مره في الاول مره في الاوبننج، انه الحاجات البيزك قوي المطلوبه دي ممكن ناس تقول دي مش مواضيع مؤتمرات، لكن الحقيقه طلعت ان هي غائبه عن ناس كتيره جدا على الارض. يمكن زملاتنا اللي بيشتغلوا بيلاقي الزملاء في الطوارئ في الاستقبال بيكتبوا انتيبيوتيك وانتي فيرال بدون لازمه، وادويه ما انزل الله بها من سلطان. ولكن عشان كده المعلومات البيزك لازم تتقال تاني وتالت ورابع. يمكن اهم ان انا اعرفه حاجات فيري ادفانسد، وتبقى في الاخر بيشتغل بطريقه تمس الاف المواطنين يوميا بشكل مش مهم. بالتالي كلامنا على البيزك لازم يبقى مهم. لازم نعرف ان معظم الادوار الابر ريسبيرتوري تراكت انفكشن هي فيرال انفكشن، وان اكيوت كاف طبعا وان اوف ذا موست كومون ريزون للميديكال اكزامينيشن، او ان الناس تروح تكشف بيها. واحد من الكومونست يمكن تالي الفيفر في الفريكونسي اوف كلينيك فيزيتس او اوت بيشن او ايمرجنسي رومز. الفيرال ابر ريسبيرتوري تراكت انفكشن والاكيوت برونكايتس موست كومون كوز اوف اكيوت كاف. ودي طبعا بالتالي يعني الموست كومون انه يكون في فيرال انفكشن اكتر من يكون بكتيريال او انه يكون الرجيك، عشان برضو الالرجي دائما. ويمكن مع زي الدكتور اسامه اتكلم على موضوع اطفال الحضانات، وفعلا اللي ظهر في الفتره الاخيره. ويمكن ما كنا بمؤتمر الازهر بنين وكان ليا محاضره عن التريبل ديميك. تريبل ديميك اللي هو ظهر بعد اختفاء الكورونا، بدا يبقى فيه تريبل ديميك. تريبل ديميك يعني 3 ايبيديميكس مع بعض، انه الكورونا ما زالت موجوده وستظل حتى يوم الدين، مش هتروح. والفلو اللي هو موجود معانا، والريسبيراتوري سينستيال فيروس اللي طلع واتكلم عنه زميلنا الدكتور محمد عن البروفيلاكسس للاطفال اللي هم بيبقوا ضحايا الفيرال انفكشن في هذه الايرا. والثلاثه ما لهمش علاقه بالانتيبيوتيك، ودول اكتر حاجات بنشوفها السيزون ده. يمكن 98% من الحالات دي بتبقى فيرال انفكشن. وبالتالي تريبل ديميك ده ظهر بزياده جدا. العالم كله مستغرب يعني ليه، ايه اللي حصل؟ لان طبعا تفسيرات كتيره، انه مع الكورونا الناس قعدت في البيوت وكان في ايزوليشن. فعلا معظم دول العالم يمكن احنا اقلهم في الايزوليشن، يعني ما كناش ملتزمين بيه قوي، لكن ده خلى لما الناس بدات تنتشر تاني او يعني تختلط تاني، بدات الفيروسات دي تنشط تاني. ومعروف في علم الفيرولوجي ان الفيروسات من اكتر كائنات او اكتر كائنات في المملكه الحيه ان هي فيها طفرات اكتر من البكتيريا، اكتر من اي حاجه تانية. والطفرات دي يوميا كتيره جدا.
والطفرات بتختلف بين طفرات قد تكون ضاره بالنسبه لنا احنا، وقد تكون ضاره للفيروس نفسه. يعني الفيروس نفسه الطفرات ممكن تقضي عليه، وممكن طفرات تضرنا احنا. كل ما زاد انتشار الفيروسات، يعني فيروس لو طلع النهارده فيروس وانتشر اكتر، كل ما طفراته المفيده له هو الضاره لينا احنا تزيد. عشان كده في الابيديميكس يحصل ايزوليشن. فما بليمت السبريد بتاع الفيرال يليمت الطفرات اللي هي بتبقى ضاره بالنسبه لنا. خلاص. الطفرات الضاره للفيروس بتزيد اكتر لو في ايزوليشن، يبقى ايزوليت على نفسه ما يقدرش يتكاثر اكتر لو ينتشر بنفسه. يعني شبهه بشركه مثلا بتنشر برودكتس، كل ما ينتشر برودكت اكتر كل ما الفيروس برضو من الكائنات الاكثر طفرات، وكل ما انتشر اكتر كل ما طفراته الضاره لينا ومفيده ليه هو تقويه اكتر وتخليه ريزيستنس اكتر، تبقى بريفلنت اكتر منشر. عشان كده دي فكره الايزوليشن، ان لما يبقى في انفكشن ايزوليشن سواء على مستوى الفردي او مستوى المجتمعي او مستوى الدولي. عشان كده دي فكره الايزوليشن وستريكت ايزوليشن، ويمكن احنا كلنا عشناها في الكوفيد اللي هو يمكن اكتر ايرا كان فيها هذه الفكره. وبالتالي الفيرال انفكشن لما بدأنا نخرج تاني بدأت الفيروسات تنتشر انتشار كبير جدا، سواء منها الفيروسات اللي هي تعتبر يعني طيبه وبناين اللي احنا بنشوفها كل يوم بنسميها كومون كولد، اللي هو الناس معظمها مش هقول عامه الشعب، يمكن كتير برضو من زملاتنا ما يزعلوش منا الاطباء بيقولوا ايه ده هو استهوى، فتح الشباك، فتح الدولاب، اي حاجه ايه عيا مش حافي، استحمى، تلاقي الشعب قاعد شهرين مثلا ما يحميش العيل، استحمى، خرج مشى على البحر. يا جماعه ده الناس عايشه في اوروبا لسه عايشين لحد النهارده وبيخرجوا تحت اسطبل، التكييف اتفتح والمروحه اتفتحت، لما الناس في الخليج شغالين مراوح وتكييفات بقالهم مئات السنين. فايه كل ده. والمهم مش مشكله البيليفز، احنا عندنا البيليفز لو هي في الكوميونتي مش هتعارضنا. يعني لو دخل واحد حاطط خرز زرقاء وماله، مش مشكله، خليه ماشي مع الايه كوميونتي بيليف. قال لك بيسنن وبيعض ما فيش مشكله، يعني مشيها يسنن. لكن لما يسخن ويقول لك بيسنن ويسيبه اسبوع، او عنده جاسترونترايتس ويسيبه اسبوعين ويقول لك خلاص بيسنن، او ان هو يجي له فايرال انفكشن ريبيتد ويقول لك اصل هو امه مش عارف ايه بتبرده وامه بتحميه. يعني عارف الحمى عندنا مشكله في مصر، يعني كل شعوب العالم بتحمي بس احنا عندنا مشكله في الحمى للاسف برضو بعض فهنا فكره ان الانتشار ده بينتج عنه بالتالي ريبليكيشن شديد جدا. دكتور اسامه قال انه احنا تفتح الحضانات النهارده بكره تلاقي الطوارئ فيها ضرب نار بقى وخناقات، عيل سخن عيل ما بيخفش عيل، ده كلها فايرال انفكشن معظمها، وبتبقى فيها بعض الاعراض اللي هي ماليز فيفر في او ما فيش، اللي هي بقى مجموعه الفيروسات الطيبه اللي هو يزور يوجعه وكحه ورش يقول لك اصله مش عارف خد برد، اصله مش عارف عمل ايه، شرب حاجه ساقعه من الثلاجه، هي كلها فيروسات بس فيروسات طيبه. زي الكورونا زمان، كورونا كان فيروس هايف، وجع زور، شويه كحه مفيش حراره وتقعد شويه وتروح، دي فيروسات كلها فيروسات. الحراره العاليه اللي هي الفلو لايك اللي هو الفيروس الانفلونزا واشباهه، دول اللي بيعملوا حراره يومين ثلاثه عاليه وبعدين برضه اعراض برد مش عارف ايه، ده فلو لايك دي مجموعه، والبناين فيروسز مجموعه، بس كل دول زاد انتشارهم قوي وراح طالع في النص الريسبيراتوري سينستيال فيروس لنفس الاسباب اللي كان الكوميونتي كلوز اللي كانت بتحافظ والكلام ده طلع وانتشر وزاد، وبقى ثلاثه ابيديميك مع بعض. كورونا موجوده، الفلو موجود اللي هو الانفلونزا، وزاد عليهم الار اس في كمان انتشر، وبالتالي بقوا ثلاثه مشتركين في هذا الوباء او تريبل ديميك او تريبل بانديميك او يعني وات ايفر ان هو كل العالم بيتكلم عنه. وماسل اكس وكف وهيدك وكونجيشن ورانايتس، كل دي اعراض لفيروسات بتباديل وتوفيل مختلف. يجي الفيروس النهارده رشح وكحه، رشح وحراره، حراره وكحه، حراره ورشح وكحه بس، وجع زور ورشح، رشح ووجع عظم، عينين تدمع، يبقى وهكذا. طبعا سيستميك سيمبتومز عاده يومين ثلاثه بتيجي تخف، الحراره تلاقي تاني ثالث يوم. طبعا احنا عارفين كلنا ما يسمى بالفيفر فوبيا، اللي العالم كله عنده فيفر فوبيا، موجود في العالم اللي هو يعني شويه بيقرا وبيتعلم 40 50%. احنا عندنا في مصر فيفر فوبيا في البابليك يمكن 99.9، يسخن تلاقيه بيجري في الشارع راح ياخد دواء وايه ياخد اي حاجه عشان تعال. فيفر فوبيا موجوده على فكره في الدكاتره، مش بس الممرضين، مش بس المرضى، موجوده في الدكاتره بالابيوز اوف ميديكيشن.
خلاص الفيفر فوبيا وعايز العين بتاعه يخف بسرعه، فبتلاقي بيدي ادويه بغزاره، ويدي ادويه ممكن يبقى فيها اضرار، وبيدي مثلا ديكلوفيناك في عمر شهور او في عمر مش مسموح بيه، يدي حاجات فيها باراستامول جرعات عاليه، ياخد مثلا باراستامول سابوزيتي وراه سيرب او سيرب وراه سابوزيتي، وبعدين يروح رايح المستشفى واخد حقنه اي في باراستامول عشان ينزل الحراره. كل دي توكسيك وما بيراعيش الحته دي، ويمكن احنا برضو بعض زملاتنا ما بتراعيش الحته دي. ففيفر فوبيا موجوده في الميديكال فيلد، موجوده عندنا احنا كميديكال او هيلث كير بروفايدرز، احنا عندنا فيفر فوبيا برضه، مش بس المرضى اللي عندهم ذعر الحراره وانا بخاف من الحراره. طبعا في بيليفز بتاثر على المخ والعينين ويجي له يحط عليه، لا يعني طبعا بنفهمه ان الحراره دي ديفنس والكلام ده، ويمكن مع الوقت البابليك يقتنع اكتر. فبالتالي السيستميك سيمتومز اللي هي فيفر والكلام ده، طبعا في سحوبات يا جماعه، في سحوبات لسه شغاله صحيح، مش ذهب بس هي اغلى من الذهب عشان هي مش شركه محترمه الحقيقه. فلكن سحوبات شغاله معانا لسه. فطبعا الفيروس دي كلها الحراره والاعراض دي السيستميك تبتدي تخف يومين ثلاثه، لكن الكف بتطول، يجي يقول لك الكحه ما بتخفش. وبعدين مع تكرار الادوار تنتشر فكره ايه، بيجي له ادوار كتير اصل عنده حساسيه، نخش بقى في سكه تانية خالص، فيتشخص حساسيه عمر مثلا شهر شهرين اصل عنده حساسيه، ده من يوم ما اتولد عنده حساسيه، يفضل ماشي على حساسيه ويتهرق انتي هيستامينز ويمكن كورتيكوسترويد. وده من الاسباب ان احنا دكتور عادل بيرياض يعني طلبت منه انه يتكلم امبارح في حاجات بيزك قوي في الابيوز اوف ميديكيشن للناس، قلت له لا انا حضرتك لما تيجي تتكلم، حتى الزملاء يمكن في دمياط كانوا ايه بيسالوني ليه كان نفسنا نسمع ميكانيكال فنتيليشن، كان نفسنا الدكتور عادل بيرياض بنسمعها منه حلوه عارفه ازاي يعني، لكن ايه لا انا قلت له يا فندم انا عايز برضو علمك وطريقتك الشرح دي هتبقى في البيزك زي الادفانسد برضو بالظبط ويمكن احسن، فانا عايز حضرتك الموضوعين. طب اديني ورك شوب حاضر ساعه ساعتين براحتك، بس عايزين البيزك للناس يوصل لها، وصل للناس اللي موجودين ماشي، وصل لهم من خلال الفيديو اللي بيسجل وهيذاع ماشي، بس تبقى البيزك ده مهم جدا، طلع مهم لان احنا مركزين في الادفانسد اكتر. بعد كده الكف تطول ويبتدي برضه تفسيرات الالرجي وخلافه تتكلم فيها. طيب ما عادش بيمشي. هنا بقى الانتيبيوتكس في الفيرال انفكشن وبرونكايتس ان افكتيف، وطبعا تبقى هارمفول على المدى القريب ان ليها اثار جانبيه، وعلى المدى البعيد طبعا في الانتيبيوتيك ريزيستنس اللي الناس بتشوفها بتعاني منها. يبقى النهارده كل فيرال انفكشن بياخدها، ويمكن زملاتنا في الطوارئ بيشخصوا كتير موضوع التونسلايتس اوفر دايجنوزس، وخد انتيبيوتيك وانجكشن انتيبيوتيك، وده ابيوز لما يجي الطفل ده يجي له حاجه بكتيريال بجد ما يلاقيش انتيبيوتيك يبقى فعال معاه. واللي بيعانوا بقى زمايلنا في المستشفيات اللي قاعدين معانا كلكم شفتوا الكلام ده، تخش حاله سيبسيس وملهاش انتيبيوتيك، وتزرع ما تزرعش، وتطلع ما تطلعش، فتلاقي الدنيا ريزيستنت بسبب الابيوز اوف انتيبيوتيك، يعني ملهاش علاقه بالنيرس او الدكتوره اللي واقفه دي يعني. بس هنا بالتالي ما عادش شغال بتاع. بالتالي بالرغم من النولج معروف جدا ومعروف الفيرال ونعرف نشخصه كويس جدا، لكن ستيل انتيبيوتيك فريكوينتلي ديسكرايب للبيشنت اللي عندهم ابر ريسبيراتوري تراكت وبرونكايتس من غير ما يبقى محتاجه. طب البديل ايه؟ احد الحاجات اللي هي انتشرت، دكتوره فاطمه عامله قلق مش عارف هو بسبب ايه، انا عارف تقييم قرب قرب ماشي، تقييم قرب الاي في ليف طبعا موجود في الماركت بقاله فتره طويله جدا از وايدلي يوز اوفر ذا كاونتر، يعني متساب ان الناس تشتريه او تو سي. طبعا مصر كل الادويه او تو سي، يعني ممكن الواحد يروح ياخد حقنه انتيبيوتيك او تو سي، البلد الوحيده في العالم يعني مش عارفين يقارنوها يعني. انما ايه فهو يعني عند الناس الثانيه اللي بره هو او تو سي. نون انتيبيوتيك كاف ريميديز اوثورايز باي يوروبيان ميديسينز ايجنسي، ودي ايجنسي محترمه جدا اللي هي بتوثورايز الميديكيشن اللي ممكن تستخدم ككاف ميديسين اوفر ذا كاونتر اوفر ذا شيلف زي ما بنقول، وبالتالي الاوثورايزيشن ده اديته فعاليه الناس. طب ليه الفعاليه دي جت منين؟ جت لانه طبعا في ايفيدنس عن الكلام ده، زي مثلا اليوروبيان ميديسين ايجنسي لما نشرت وقالت السبب ايه، ان هو في سابونينز ودي بيليفد انها لها اكسبكترانت بروبرتيز، مش بس كده لكن لها كمان بوتنشال انتي سبازموتيك وبرونكو دايليتنج. دكتور عمرو فاكر، دكتور عمرو عادل فاكر حضرتك قلت لي مره
ان حد من قرايب حضرتك عنده ازمه، الكلام ده من سنين طويله، وراح كشف في القاهره وكان لسه الاي في جديد، اي في ليفز، وبدل ما يبقى برونكو داس والكلام ده فقالوا له خد اي في ليفز. انا فاكر الجمله دي على فكره، يعني شوف حضرتك من المستشفى القديمه يعني، فكلامك ما بنساوش خالص والله اي كلمه حلوه قلتها لي. ففعلا لما دورت لقيت ان فعلا له برونكو دايليتنج افكت، وله انتي انفلاماتوري وانتي سبازموتيك افكت. يعني عندنا انتي سبازموتيك، الناس الازماتيك ايه المشكله ما ياخدوا؟ هل كل ازماتيك لازم كل ما ياخد كورتيزون او ياخد برونكو دايليتوس؟ لا مش شرط، لا هو الحاله مش مستدعيه مش لازم، ولكن له انتي سبازموتيك وبرونكو دايليتنج اكتيفيتي وانتي انفلاماتوري افكت، وده اللي احنا عايزينه، ان ندي انتي انفلاماتوري افكت من غير ما ندي حاجات تضر المريض او كورتيكوستيرويد عمال على بطال. وله انتي تصف كمان، يعني العيان ده بياخد حاجه انتي تصف. مش هقدر ادي انتي تصفs المعروفه اللي هي بتشتغل سنترال في اعمار صغيره، تمام، وقد يكون لها ضرر. عيان يكون عنده سبيوتم متراكم، فلو اديته انتي تصف السبيوتم يقف. واستخدام الانتي تصف في الكتب التكست الكبيره نيلسون او وات ايفر بيقول لك استخدمه بس لو بيقلق بالليل من الكحه، جايز تستخدمه بس مش كف ان انا اديه كل يوم. لكن ما يبقى في ميديكيشن هيربل وما هوش بيشتغل سنترال، ما هوش انتي تصف اللي انا خاف منه ان هو يوقف السبيوتم او الكلام ده، لكن في نفس الوقت له انتي انفلاماتوري و له انتي سبازموديك افكت وليه برونكو دايليتيك افكت، اكيد هيبقى. عشان كده يوروبيان ميديسين ايجنسي كوميتي، ودي حاجه محترمه قوي، 2018 نشرت هذا الاكسبلانيشن للتصريح اللي صرحته من شويه. الكونتنت بتاعته، وده يمكن الرقم بتاع الدرايد اكستراكتيف اي في ليفز، ودي اتنشرت 23 يعني من اقل من سنه، ملوش مينيمال سايد افكتس. كان احد الجروبات الشهيره بتاعتنا في بورسعيد يعني قالوا لا ده الاي في ليفز لا سايد افكتس، ليه يا جماعه اصلا بتعملوا كذا؟ حد من الزملاء كتبه، وقد يكون طبيب او صيدلي طبعا عشان مش متذكر، لكن قال ان في سايد افكتس للاي في ليفز في استخدامها، والاطفال عشان كده ما نحبش نستخدمها كتير. طبعا ده بالنسبه لنا مشكله، لان انت العيان، طب انا لما يجي لي عيان عمره مثلا شهور او فيرال ومش عايز اديله حاجه، وهديله ايه؟ انتي تصف او فده طب الناس هتخاف له توكسيسيتي. فطبعا حسمت هذه الموضوع في ريسيرش موسع، هنقول مصدره دلوقتي او مصدره مكتوب هنشرحه بالتفصيل، انه ملوش له مينيمال سايد افكتس في البيدياتريك بيشن مع الكف، مع لارج ريل وورلد ستاديز. دي بقى طبعا ميتا اناليسيس بيجمع من كذا سنتر محترم عملوا دبل بلايند راندومايز ترايلز وجمعهم في ميتا اناليسيس، وقال لا هو ما لهمش اي افكت نخاف منه، وبالتالي في سيفتي بروفايل ممتاز، وبما فيها الاطفال الاقل من سنه. يبقى اذا فتح لنا سكه كنا مش عارفين ندي الناس دي ايه. مش معقول يجي لك بكحه وتقول له ده فيرال روح، يعني ماشي. طبعا مش هديله دواء ضار عشان اسكت العين وخلاص، لكن على الاقل لما بقى في دواء انا اطمنت ليه ممكن هنا استخدمه. طب هل هو في اي في ليف اكستراكت بس ولا في حاجات تانية؟ لا طبعا في حاجات تانية كمان. بدراسه الكونتنت اللي هو درايد ليف اكستراكت لقوا ان effectively intensity of acute cough associated with upper respiratory tract infection او acute respiratory tract infection leads to significant acceleration of recovery و no safety signals، ما فيش اي علامات نخاف منها في هذا المنتج. وبالتالي دي دراسه ثانيه في 22، والدراسه دي برضو مش صغيره. البرودكت بالتالي اللي بنتكلم عنه عن شركه امازون اللي هو غالي بخلاصه اللبلاب اللي هو الاي في ليب، ومعاه العرقسوس ومعاه الزعتر. ايه العرقسوس والزعتر دخلهم ايه في القصه؟ يعني ليه محطوطين في البرودكت ده؟ وليه الشركه حطت دول مع بعض؟ يعني ايه الكومباينيشن الشركه بتتميز ان نحطهم مع بعض؟ طبعا هي كاتبه الكونتنت هنا الاي في ليف اكستراكت والليكوريس والسايم، ايه دخلت المجموعه دي مع بعض والنسب دي، وحاطين طبعا الدوز ان انا بستخدم 1 تي سبون في السايز بالدوز لما بديها، والعبوه بيبقى فيها 14 جرعه. الليكوريس او العرقسوس طبعا استخدم كانتي ساسف واكسبكتوران هيربال ميديسين، لونج اجو ناس استخدم كتير العرقسوس لهذا الهدف. والكونتنت اللي موجوده معاه ذا ميجور انتي تاسف اكسبكتورانت كومباوند، وبالتالي العرقسوس او الليكوريس
لو ليكوريس لو افكتيف كانتيتاسيف، عشان لما يتحط مع الدراي اي في ليف اكستراكت هيبقى هنا دبل افكت. افندم المزيج بتاع الصدر اللي كان فيه الرئيسوس الليكوريس. الله اكبر. طب والسايم اكستراكت الزعتر. السايم اكستراكت في الدراسه دي اللي محطوطه في مجله الريسبيراتوري ميديسن منشوره 2021 بتتكلم عن الافكتفنس والتوليرابيلتي في الكومباينيشن اللي هو السايم مع الاي في هيربال فلويد وبي ان او 1200 ده برودكت هم درسوه، لكن هو بيتكلم عن الكومباينيشن بشكل عام، ودراسه الكومباينيشن ده في ستادي كبيره observational study، وقال effectiveness والtolerability مع بعض للسايم مع الاي في كومباينيشن في الاكيوت كاف supporting efficacy في الدراسه بتاعتهم، وهايلي favorable risk benefit ratio في الراندومايز كنترول ترايلز. وده طبعا لما تبقى حاجه زي كده مع ناس سيستماتيك ترايلز، هو خدوا بالكم او ميتا اناليسيز، خدوا بالكم انه مش اي بيبر تطلع الواحد ياخد بيها، في بيبرز تبقى ضعيفه. البيبر القويه اللي بتدي الكلام فيه نقول بسم الله الرحمن الرحيم هنتكلم، اللي هي بتبقى دبل بلايند، يعني واخد مجموعتين وبقارن بينهم وراندومايزيشن فيها كويس، وبعدين كنترول، في ناس كنترول خلاص وممكن بلاسيبو، وبالتالي لما نتكلم الار سي تي اللي يا رب راندومايز كنترول ترايل، لما جمع بقى كذا واحده مش هاخد واحده بس، يبتدوا يعملوا لهم اناليسيس ويطلع فيهم ما يسمى بالميتا اناليسيس، وبالتالي ناخد بيه بقى كلام المحترم. هنا بتطلع البروتوكولز، الناس اللي شغاله في التامين الصحي في هيئه الرعايه الصحيه، بروتوكولز تطلع من هنا خلاص، يطلع الجايد لاين ويطلع من الجايد لاين بروتوكول. تطلع من ايه؟ من ميتا اناليسيس، حاجه قويه لها ريفرنس قوي اقدر ان انا في الاخر اقول دي نتيجه اعتد بيها. وبالتالي في ار سي تيز من زمان انه السيميلار هيلب دراج كومباينيشنز الاثنين مع بعض دول لو بدانا التريتمنت كمان ايرلي في الكورس اوف ديزيز بيدي فاستر سيمتوم ريليف، يعني انا لو واحد بدايه الكحه وبدا ياخدهم هيبتدي الريليف بيبقى اسرع، ودي دراسه اللي قلنا عليه ميتا اناليسيز من 21. شكرا لحضراتكم، واعتقد كده الصوره بقت واضحه بالنسبه للافيكاسي وبالنسبه للسيفتي بتاع البرودكت. اعتقد ان انا ما طولتش، انا بالظبط بظبط نفسي يعني. اي استفسار بخصوص الاي في ليف قبل ما نسحب الهدايا؟ اعتقد ان الدكتور اسامه الليكوريس كونسنتريشن اعتقد ان هو سيف للهايبرتنسيف بيشنت يعني. يعني ده حقيقي، النقطه بس المهمه اللي ممكن ده حقيقي، وبالتالي في كل الاعمار ممكن ياخدوه، لان ممكن الام تسالك طب اخد من العلاج البنت تقول لها تقوم الجده كمان تسالك، لان انت طبعا دكتور محسن بيه في دمياط يعني ايه ثقه، فطبعا الناس هتروح الام والجده وهيسالوا نفس السؤال، فهيقول لهم طبعا لا افيكاسي وسيف، ففعلا سيف بالنسبه للادلت بيشنتس. اي استفسار لحضراتكم؟ نسحب بقى السحب.